السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرة اليوم إن شاء الله حأتكلم عن تدبير مرضى السكري في عيادة الأسنان. حنحكي عن مجموعة من الأمور الهامة جدا في تدبير هؤلاء المرضى، سواء السكري المضبوط أو غير المضبوط، السكري المعتمد على الأنسولين أو غير المعتمد على الأنسولين، وأيضا نحكي عن صدمة نقص سكر الدم، وأيضا تدبير نوبات فرط سكر الدم في العيادة. فإذا خلونا نبدأ. في البداية أتمنى أن تدعمونا من خلال الاشتراك والمشاركة والتعليق. هاي الأمور الحقيقة بتساهم في انتشار القناة، وأيضا بتساعدنا على الاستمرار. أيضا بدي أشير لأنه سواء هي المحاضرة أو جميع محاضرات سلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان، أنا بعتمد فيها على كتابي اللي الحقيقة استقيته من الكثير، حوالي 200 مرجع على مدى عدة سنوات، يتناول تدبير الأمراض العامة في عيادة الفم والأسنان. بالنسبة لمرضى السكر، طبعا نحن أول شيء نحن بشكل عام لما بيجينا مريض إلى العيادة، يفضل بالنسبة للمرضى اللي نحن نشعر بأنه ممكن يحملوا عوامل خطورة للإصابة بالسكر، بعضهم قد لا يدري أنه هو مريض سكر، أنه نحن دائما نكون محتاطين، سواء المرضى البدين اللي عندهم بدانة أو المرضى المتقدمين في العمر، الحوامل بشكل عام. هؤلاء المرضى يفضل أنه نحن نطلب منهم تحليل دم قبل ما نبدأ بالمعالجة بالنسبة للأسنان. هلا في حال نحن إجانا مريض عنده إصابة بالسكري ومشخص وبيتم معالجته، فنحن من الطبيعي نطلب من هذا المريض أنه ممكن أنه يجلب الجهاز اللي بيستعمله في تحليل السكر، ونحن نحلل السكر له قبل إجراء المعالجة، طالما هو مضبوط بشكل جيد. هون بدي أحكي بعض التفاصيل. أول شيء نحن خلينا نتفق أنه لما نحن نعمل تحليل للسكر ويكون تقريبا المريض صائم، فنحن بنقبل بقيم تحت 126، على أنه هي لا تدل على إصابة بسكرين، يعني المريض طبيعي. في حال كانت المريض كان مو صايم، فنحن بهيك حالة ممكن نقبل قيم حتى 200. أكثر من 200 بيتم التعامل مع المريض على أنه ممكن يكون مصاب بالسكري. والحقيقة نحن بدنا نكون كمان حذرين بالنسبة للمرضى يلي بيقولوا أنه نحن بنتناول أدوية السكر وأمورنا كلها تمام. السبب أنه في دراسة أجريت على حوالي 100 مريض مصاب بالسكر، بينت على أنه بالتحليل تقريبا 28 من هؤلاء كان عندهم ارتفاع في سكر الدم، واثنين كان عندهم انخفاض. فلذلك نحن دائما مهم نعتمد على القيم اللي بنحصل عليها من خلال التحليل، وليس على اعتقاد المريض على أنه هو يتم معالجته وأموره تمام. من المهم أيضا أنه نحن نوجه له بعض الأسئلة، منها مثلا نتيجة آخر قياس للسكر، بغض النظر عن النتيجة اللي حصلنا عليها في العيادة. أيضا الأدوية اللي بيتناولها، وبشكل أساسي إذا كان بيتناول الأنسولين نعرف طبيعة الأنسولين اللي بياخده. حكيت في المحاضرة الماضية عن أدوية السكر المختلفة ودلالاتها، حأحكي كمان أكثر مع تقدم اليوم إن شاء الله عن تفاصيل بتهمنا. مهم نحن نعرف الجرعات اللي بياخذها بالنسبة للأنسولين، تعطي فكرة عن المرض. الشيء الأهم أنه نسأل المريض هل هو يتعرض لنوبات نقص سكر الدم أو حتى فرط السكر. هذا أمر مهم جدا أنه كمان نسأله للمريض. أيضا في حال نحن عندنا مريض سكري عنده اختلاطات أخرى قلبية أو كلوية، هون نحن بنتعامل معها كلهم حسب ما درسناه من خلال السلسلة، أو حتى في كتابي كنت وضحت التفاصيل المتعلقة سواء بالأمراض القلبية أو غيرها. فهون أيضا لا بأس من أنه نحن نرجع للطبيب المختص لحتى نتحرى أكثر عن السيطرة على المريض ووجود أي اختلاطات جدية بالنسبة له. هون نحن خلينا نقسم المرضى بتصنيفين. التصنيف الأول هو المرضى المعتمدين على الأنسولين، والثاني غير المعتمدين على الأنسولين. وكل نوع من هاي الأصناف كمان فينا نقسمهم لصنفين: صنف مضبوط وصنف غير مضبوط، أو أنه المرض غير مسيطر عليه. بالنسبة للمرضى السكري النمط الثاني غير المعتمد على الأنسولين، واللي الحقيقة هم مضبوطين بشكل جيد، هؤلاء الحقيقة ما في أي مشكلة من التعامل معهم في العيادة وإجراء معظم المعالجات والقلوع والإجراءات الجراحية البسيطة في عيادة الأسنان، دون الحقيقة أن نأخذ أي إجراءات أو احتياطات مسبقة. أما بالنسبة لمرضى المرضى السكري المعتمدين على الأنسولين، هون مهم جدا نحن نحكي عن فكرة تحديد موعد المعالجة. جرت العادة على أنه دائما نحن من المفضل نعطي موعد صباحي للمريض. الحقيقة أنه من المفضل أنه نحن نربط موعد المعالجة بجرعة الأنسولين. دائما من المنصوح أنه نحن نعمل المعالجة بالنسبة لمعالجاتنا السنية باختلاف أنواعها بعد تقريبا 30 دقيقة نصف ساعة من تناول جرعة الأنسولين، يعني بحد أقصى 8 ساعات. وهذا بيلعب دور في تحديده هو نوع الأنسولين اللي عم ياخذه المريض. مثل ما حكينا في المحاضرة السابقة أنه الأنسولين في أنواع قصيرة، في أنواع متوسطة، في أنواع مديدة التأثير.
فبناءً على نوع الأنسولين اللي عم ياخده نحن بنقرر إنه نحن نعطي موعد للمريض مثل ما حكيت من 30 دقيقة إلى 8 ساعات بعد جرعة الأنسولين. هذا الموعد بحسب نوع الأنسولين اللي يفترض نحن نحدده لمريض السكر اللي معتمد على الأنسولين ومضبوط. هنا نحن مهم إنه نخبر المريض إنه ما يقوم بأي مجهود بدني بعد تناول جرعة الأنسولين وقبل جلسة المعالجة في العيادة. مهم جدًا إنه نحن نحكي للمريض، نوصف له أعراض نقص سكر الدم وقد يكون هو بيعرفها، ونقول له أو نخبره إنه بمجرد هو يشعر بإنه بدأ يشعر بأعراض نقص سكر الدم بتكون في بداية بسيطة، إنه نحن لابد إنه المريض يخبرنا. وهنا كمان بدي أنبه على ضرورة إنه في عياداتنا يكون في محلول سكري، يفضل طبعًا يكون محلول برتقال سكري لأنه امتصاصه أسرع، لكن يعني أضاف الأيمان ممكن حتى محلول سكري للتعامل مع نوبات نقص سكر الدم. حنحكي عنها صدمة الأنسولين بشكل خاص، حنحكي عنها في نهاية هاي المحاضرة. بالنسبة للتخدير الموضعي، نحن بالنسبة للتخدير الموضعي نستطيع إنه نحن نعطي المخدر الموضعي الحاوي على الأدرينالين لفوائده الكتيرة بغض النظر عن وضع المريض السكري طالما هو مضبوط سواء معتمد على الأنسولين أو غير معتمد. وطبعًا هذا الأمر بسبب ببساطة إنه الأدرينالين بشكل عام بيفرز عند الإنسان وما بيكون في مخاطر ضمن الجرعات ضمن القيم اللي بتترافق مع الخطر، اللي هي الحقيقة بتكون عادةً أكبر من الجرعات الموجودة بالمحلول الواحد على 1000 بالنسبة للأدرينالين الموجود في حقن المخدر في العيادة، فما في مشكلة معه. طبعًا هذا الكلام أنا عم باحكي كمريض سكري. هلأ في حال كان المريض عنده اختلاطات قلبية أو كلوية أخرى، هون نحن مهم نحن نكون ضمن الاستجواب عاملين استجواب للمريض وعارفين بالضبط الإجراءات المناسبة له. هذا في حال طبعًا الإجراءات الروتينية في العيادة اللي من ضمنها القلع البسيط. في حال نحن كنا بدنا نعمل جراحات أو إجراءات جراحية أوسع من مجرد قلع بسيط، هنا نحن وحتى مع مريض السكر المضبوط نحن لا نزال نتكلم عن مرضى السكر المضبوط. هون أنا بدي أقول إنه مهم نحن ناخذ بعض الاعتبارات التالية. أول شيء نحن نتواصل مع الطبيب المختص لنتعرف أكثر على لو في أي اختلاطات، لأنه هون بصير الموضوع جدي أكثر، ونتعرف أيضًا على وضع المريض بشكل عام. والأهم هو إنه نحن نناقش معه بالنسبة للمرضى غير المعتمدين على الأنسولين إنه نعطيهم أنسولين قبل المعالجة الجراحية، وبالنسبة للمرضى المعتمدين على الأنسولين إنه نحن نعطيهم زيادة في الجرعة المعتادة اللي بياخذوها من الأنسولين. هذا أمر مهم جدًا بالنسبة للعمليات الجراحية الواسعة وليس الإجراءات العادية. طبعًا هذا الأمر أيضًا بنطبقه في حال نحن مريض السكر إجانا بإنتان فموي حاد cellulitis. هون بصير كمان مهم جدًا إنه نتعامل مع الإنتان بهذا الشكل. هلأ بالنسبة لمعالجة الإنتان عند مريض السكر بدنا ننتبه إنه أحيانًا هو بيؤدي حتى لسوء السيطرة على مرض السكر بحد ذاته، وإنه بياخذ منحى أحيانًا خطير، فلازم نتعامل معه بجدية. نحن ممكن نبدأ نعطي المضاد الحيوي اللي متعارف عليه بالنسبة لنا كأطباء أسنان الأموكسيكلاب، أو يعني بشكل عام نحكي عن البيتا لاكتامز اللي هي بتشتغل على الجرامبوسيتين. وفي حال طبعًا خلال يومين ما شفنا أي تحسن لابد من إنه نحن نعمل مزرعة وبالتالي نختار الأنتيبيوتيك المناسب بحسب نتيجة الculture اللي بنحصل عليها. بشكل عام نحن مهم إنه نتعامل مع القلق عن مريض السكر، نحاول نخفف قلقه. لا بأس من إنه يتناول المريض أي مركن أو مضاد للقلق أو مهدئ مثل الديازيبام قبل المعالجة. بالنسبة للإنتان الفموي الحاد نرجع نقول شغلة مهمة، إنه بالنسبة لمرضى المعتمدين على الأنسولين بشكل خاص أو اللي بياخذوا جرعات عالية من الأنسولين واللي مرض السكر عندهم قديم ومعند، فمع هؤلاء المرضى نتوقع إنه من الممكن إنه يحصل انفكشن بعد العمليات الجراحية الواسعة. بهيك حالة نحن يفضل إنه نعمل تغطية وقائية بالأنتيبيوتيك فقط في هي الحالة. يعني مو كل مرضى السكر نحن بنلجأ لأنه نعمل أنتيبيوتيك بروفيلاكسيس، لا، فقط مرضى معند عندهم سكري معند أو عندهم سكري بيتناول جرعات عالية للسيطرة عليه من الأنسولين، هدول متوقع إنه يحصل انفكشن بعد السيرجري. فنحن ممكن احتياطًا ناخذ إجراءات الأنتيبيوتيك بروفيلاكسيس اللي حكيت عنها واللي معروفة لجميع الأطباء. هنا نحن مهم كمان نتعامل بالنسبة للجراحات الواسعة إنه في حال نحن اشتغلنا مع مرضى سكر بدنا نتوقع خطورة عالية مع هؤلاء الكاتيجوري مثل ما قلت المرضى السكري المعند أو اللي بياخذوا جرعات عالية من الأنسولين، في احتمال عالي لحصول انفكشن. فممكن نحن حتى بعد ما نعمل الأنتيبيوتيك بروفيلاكسيس إنه يصير في إنتان في مكان الجراحة. من المهم الحقيقة التعامل معه بحرص شديد وبشكل هجومي. مهم حتى ممكن التنسيق مع الطبيب، إجراء تفجير لو كان في عندي مثلا تجمع قيحي في المنطقة. هون كمان بدي أقول إنه
الموضوع هذا له علاقة بقيم السكر. لوحظ بشكل عام إنه في حال كان السكر لحد ال200 احتمال حدوث انفكشن بعد الجراحة هو بحدود تقريبا أقل من 20%. بيصير فوق ال20% مع قيم سكر فوق ال206، بيصير تقريبا بحدود ال80% مع مستوى جلوكوز فوق ال230. لذلك كتير مهم نحن نتجنب نعمل جراحات مع قيم سكر فوق ال200 بشكل عام. وطبعا مثل ما حكيت بالنسبة للإنفكشن لو حصل بنعمل جرعات هجومية بالانسولينات بشكل عام، ولا بأس إنه نحن نعمل كالتشر، لأنه في بعض الأحيان ممكن يكون في عندي إمكانات بطيف جرثومي مختلف، فنلجأ للمضاد الحيوي المناسب بهالحالة، لأنه ضروري مع هؤلاء المرضى معالجة الانفكشن من بدايته. طيب نحن حكينا الآن عن المرضى المعتمدين على الأنسولين غير المعتمدين على الأنسولين اللي هم مضبوطين. بالنسبة لمريض السكري اللي بيجينا وغير مضبوط، فهؤلاء المرضى بشكل عام نحن لازم نأجل معالجاتهم السنية بشكل عام، يعني إلا لو كنا نحن مضطرين لإجراء لتخفيف الألم، والتواصل مع الطبيب لمعالجة السكري ومعالجة الاختلاطات أهم شيء اللي ممكن تكون موجودة بسبب السكري غير المضبوط أو غير المعالج. بعد ما حكيت عن هي الاعتبارات بدنا نحكي الآن عن تدبيرين مهمين جدا في العيادة بيتعلقوا بمريض السكر من الممكن أنه يحصل في العيادة. الاختلاط الأول هو الأكثر شيوعا، هو حدوث ما يدعى بصدمة نقص سكر الدم أو صدمة الأنسولين. بالنسبة لصدمة نقص الأنسولين، صدمة نقص سكر الدم أو صدمة الأنسولين، الحقيقة هي بتحصل بسبب إنه المريض تناول جرعة زائدة من الأنسولين، أو إنه هو بيتناول الجرعة المعتادة لكن حصل تغير في نظامه الغذائي، قل كتير الوارد الغذائي السكري، فبتحصل صدمة الأنسولين. طبعا بدنا نميز 3 مراحل حدوث النوبة، وكل منها أخطر من سابقتها. المرحلة الأولى بتتمثل بأنه المريض بيكون واعي وبيحكي إنه هو يشعر ببطء ضربات القلب، بيشعر بالتعرق، بيشعر بالضعف بشكل عام، وحنشوف انه المريض صار شاحب. بيشعر المريض بهالمرحله، وهون مهم جدا نحن نقول له يخبرنا لو حصلت هي الاعراض او لو نحن حتى لاحظناها. هي المرحله بتحصل الحقيقه مع معظمنا احيانا لما بنعمل جهد بدني عالي او مثلا في التمارين، تبقى سهل السيطره عليها، مجرد نحن انه ممكن المريض يستلقي او نعطيه يعني بعض السكر. المرحلة الثانية هي الحقيقة أنه المريض بيبدأ يصير عدائي وغير متناسق وغير متجاوب أو مدرك لأي كلام نحن بنقوله، ممكن حتى يصير مؤذي لنفسه أو لمن حوله. وبعد هيك بيدخل فورا بالمرحلة الثالثة اللي هي الأخطر، اللي هي طبعا غياب الوعي. وهون نحن بنشوف الأعراض مختلفة، بصير بدل بطء ضربات القلب بصير ضربات القلب سريعة، المريض بصير طبعا تعرق وباقي انخفاض الضغط وانخفاض الحرارة، الأعراض النموذجية لصدمة نقص سكر الدم أو صدمة الأنسولين. بهي الحالة نحن مهم جدا نحن نتعامل مع المريض حسب وضعه. في حال كان المريض لا يزال واعي، نحن بنعطيه محلول سكري، عصير برتقال سكري، كان إن شاء الله يتحسن بشكل سريع. طبعا بالمرحلة الثالثة ممكن يحصل عند المريض أيضا تشنجات عضلية، مو بس سينكوبي، يعني هي نقطة مهمة كمان مشان ما نخلط بينها وبين مريض الإبليبتيك. ممكن انه المريض يعاني من تشنجات عضليه في بعض الاحيان. في حال المريض كان غائب عن الوعي، فالتدوير الاسعافي انه نعطيه 25 تقريبا ملي جرام من الدكستروز محلول السكري ال 50%، بنعطيه المحلول تقريبا ورديا لفتره 3 دقائق، وان شاء الله بيحصل تحسن سريع. ممكن ايضا اعطاء الجلوكاكون 1 ملي جرام. هون بدي انبه على نقطه، انه من المهم نميز بين نوبه نقص سكر الدم و فرط سكر الدم. في حال ما قدرنا نميز، فالعلاج الإسعافي هو إعطاء السكر وليس إعطاء الأنسولين اللي هو عادة نستخدمه بنوبات فرط سكر الدم. السبب هو أنه في حال المريض دخل في نوبة نقص سكر الدم وأعطينا محلول سكري فرح يتحسن، وفي حال أعطينا محلول سكري في حالات نوبات فرط سكر الدم فما كتير رح تتغير الحالة السيئة عند المريض. لكن في حال أعطينا أنسولين لدى مريض صدمة نقص سكر الدم، فللأسف أنه هذا رح يسبب موت المريض. فلذلك دائما مريض السكري لو دخل في إغماء أو في صدمة، فنحن نتعامل معه على أنه مريض نقص سكر ونعطي المحلول السكري. وفي حال عدم الاستجابة ممكن نشك نحن بهالحالة أنه هو يتعرض لنوبة فرط سكر الدم، وطبعا إلى أعراض حكي عنها وعلامات يعني ممكن نحن إلى حد كبير نميزها. بالنسبة لنوبة فرط سكر الدم، احنا بالنسبة لنوبة فرط سكر الدم حنشوف انه المريض تقريبا بيعاني بعض الاعراض المشابهة لنقص سكر الدم، يعني بمعنى انه حيكون في التهيج، حيكون طبعا هون بنميز سرعة تنفس واضحة مختلفة اكثر منها
من اللي موجودة مع مريض نقص السكر. هون طبعا بيحصل آلام بطنية، تهيج. الشيء المميز هو مثل ما قلت سرعة التنفس، ولأنه المريض بيشعر كأنه الاختناق، وأهم شيء أنه أنفاسه بتصير برائحة خلونية أو أسيتونية مميزة. برجع بقول أنه هون نحن مهم أنه نعطي سكر للمريض في حال ما كنا متأكدين، نعمل تحليل سكر من خلاله نحن بنقدر نحدد أنه نحن بالاتجاه الصحيح أو لا لازم نعطي أنسولين. وهيك بيتم التعامل مع نوبة فرط سكر الدم اللي هي أقل خطورة منها مع نوبات نقص سكر الدم. وبرجع بأكد على أنه من المهم التعامل دائما مع الانفكشن مع مريض السكر بجدية، لأنه مثل ما قلت ممكن تتطور الأمور، ممكن يصير صعب السيطرة مو بس على الإنسان، لا على السكر، على المرض السكري نفسه، وندخل بهي النوبات اللي لا سمح الله ممكن تكون مميتة. هلا بعد ما حكينا على أهم الاعتبارات وتدبير الإسعافات، خلونا نحكي عن التظاهرات الفموية عند مريض السكر. حنشوف إنه مريض السكر بسبب طبيعة المرض اللي بتؤدي الحقيقة لتخرب الكولاجين، بتؤدي لتعديل في الاستجابة الخلوية، بتؤدي لأنه بسبب التبول المتكرر وفقدان السوائل بيصير في نوع من الجفاف في الفم. كل الأمور هي بتؤدي لتأثر الحفرة الفموية، وبالتالي نشوف جفاف فم، نشوف نخور، زيادة في نخور السنية، نشوف إنه المريض بالنسبة لمرضى الأطقم الصناعية مو قادر إنه يرتدي الجهاز، لأنه اللعاب بيلعب دور كبير في ثبات الجهاز وأيضا في الشعور بالراحة. فممكن نحن نختبر ما يدعى بالبيرنينج ماوث سيندروم أو تنازل الفم الحارق. كل هذه الأمور ممكن تكون متلازمة مع مريض السكر. بالنسبة أيضا لمستوى الأنسجة الداعمة، بنشوف نحن زيادة في حدوث التهابات في الأنسجة الداعمة، البريودونتايتس، والسبب مثل ما قلت الأمور اللي ذكرتها على مستوى الكولاجين وعلى تعديل الاستجابة الخلوية وغيرها. أيضا حنشوف إنه هون مهم جدا نحن إنه نسيطر على الكالكولس والقلح، ودائما نعمل إجراءات الصحة الفموية بشكل متكرر، وننبه المريض على كيفية العناية باللثة والأسنان، لأنه الحقيقة بالنسبة لمرضى السكر وخاصة غير المضبوط بيكون صعب نحن إنه نتحكم بمرض السكر، لكن نقدر نتحكم بمستوى القلح، بنقدر نتحكم بمستوى الصحة الفموية. ولوحظ الحقيقة إنه في تراجع كبير واضح في ازدياد معدلات حدوث الإصابة بالتهاب النسج الداعمة في حالات السيطرة على الويحة، البليك والقلح والكالكولس. فمهم جدا بالنسبة لمرضى السكر إنه نكون أكثر حرص في تعليمات الصحة الفموية والمتابعة مع المريض. طبعا هذا الأمر كمان له انعكاسات سلبية مفيدة حتى على مستوى مثل ما قلنا النخور السنية اللي بتتزايد مع مريض السكر بسبب أيضا حتى التزايد الجلوكوز أو الجلوكوجين في افرازه في الحفره الفمويه، ومثل ما قلنا الاعتبارات الاخرى. هنشوف ايضا انه بيحدث انحسار في اللثه، تراجع في العظم بطبيعه الحال مع التهابات النسج الداعمه. فاجراءات الصحه الفمويه بتقلل الى حد كبير من هي الاختلاطات. طبعا ايضا مريض السكر حنشوف انه في زياده في معدل حدوث الاصابات الفطريه وارد، وايضا ممكن نشوف بطء في شفاء الجروح. ننبه لموضوع الدراي سوكيت او التهاب السنخ الجاف، ايضا هو اكثر شيوعا مع مرضى السكر. من المهم نحن نناقش هي الاختلاط قبل إجراء القلع أو العمليات الجراحية وتدبيره في حال حدوث. من الأمور أيضا المهمة اللي بدي أذكرها هي أنه ممكن تحدث حالات تموت للبالب في بعض المرضى، نشوف أسنان سليمة وفي تحتها أبسس، يعزى ذلك طبعا لحدوث تموت لبي بسبب نقص التربية اللي موجود طبعا بطبيعة الحال عند مريض السكر. فأيضا ننتبه لهذا الأمر، وأنه ممكن يكون سبب في حدوث نيكروسيس أو أبسس في أسنان تبدو سليمة. من التظاهرات الفموية أيضا اللي تجدر الإشارة إليها هي حدوث آفات حزازية. ما بتكون لايكن بلانوس بالمعنى التيبيكال، لا بتكون عبارة عن اختلاط أو آثار جانبية للسلفونيل يوريا اللي هو طبعا حكينا عنه في المحاضرة السابقة أحد أدوية مرضى السكر غير المعتمدين على الأنسولين. بدي أنبه أيضا أنه في بعض الأحيان ممكن نشوف بعض الشكاوي من إحساس تنميل أو أذيات لها علاقة بالأذيات العصبية اللي نحن بنعرفها التيبيكال بدون أنه يكون في أذية عصبية مباشرة، ويعزى ذلك الحقيقة لطبيعة مرض السكر وتأثيره على جميع أنسجة الجسم. فأيضا مهم نحن أنه نتعرف على هاي النقطة. أهم نقطة بدي أختم فيها محاضرة اليوم هي أنه الانفكشن، ضرورة تدبير الانفكشن مع مريض السكر بشكل جدي وصارم وصحيح. مثل ما حكيت بنبدأ لو كان محتاج تفجير جراحي منفجر، استخدام المضامد الفموية، الجرعات الهجومية للمضاد الحيوي عادة البنسلينات، ولا بأس من أخذ كالتشر لحتى نتبين المضاد الحيوي الأكثر مناسبة للحالة.
أتمنى أنه محاضرة اليوم كانت مفيدة. نلتقي إن شاء الله في متابعة لهي السلسلة وأيضا سلاسل أخرى كنت بدأتها. أتمنى أنه بشكل عام هي مفيدة. لا أستغني عن دعمكم من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة والتعليق. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.